Look at the other car. شوف سيارة تاني. شوف سيارة تاني. What can I do? أنا شنو تسوي؟ أنا شنو تسوي؟ I don't know. أنا ما أعرف. أنا ما أعرف. Today is holiday. اليوم إجازة. اليوم إجازة. When should we leave? متى إطلع؟ متى إطلع؟ School will be closed tomorrow. بكرة سكر مدرسة. بكرة شكر مدرسة. I need tomorrow off. أنا أبي بكرة إجازة. أنا أبي بكرة إجازة. It is not my business. مو أنا شغل. مو أنا شغل. I won't do it. أنا ما يسوي. أنا ما يسوي. أنا ما يسوي. You do. أنت سوي. أنت سوي. How did you? أنت شنو سوي؟ أنت شنو سوي؟ What happened to you? أنت شنو صار؟ أنت شنو صار؟ How did you go? شلون أنت رو؟ شلون أنت رو؟ شلون أنت رو؟ Take other. جيب تاني. جيب تاني. No problem. مو مشكل. مو مشكل. How sailing. شلون بيا. شلون بيا. How to buy. شلون اشتري. شلون اشتري. Sailing. بيا. بيا. buy. اشتري. اشتري. This is Asif work. هذا شغل آسف. هذا شغل آسف. How did you come up? شلون انت يجي فوق. شلون انت يجي فوق. How did you come down? شلون انت رو تحت. شلون انت رو تحت. School will open day tomorrow. بكرة بعدين بطل مدرسة. بكرة بعدين بطل مدرسة. Remind me. ذكرني. ذكرني. Remind me tomorrow. ذكرني بكرة. ذكرني بكرة.
Remind me day after tomorrow. ذكرني بعد بكرة. ذكرني بعد بكرة. Are you sleeping? أنت نام. أنت نام. What time did you get up? सा कैम गुम. सा कैम गुम. I called. كنت أتصل. كنت أتصل. I call tomorrow. أنا بكرة اتصال. أنا بكرة اتصال. Your voice is cutting off. أنت صوت قطع. أنت صوت قطع. But you don't answer the phone. لكن أنت ما في رود جوال. لكن أنت ما في رود جوال. Wake up early tomorrow. بكرة قم بدري. بكرة قم بدري. I can't hear you. أنت صوت ما يجي. أنت صوت ما يجي. You didn't pick up the phone. أنت ما في رود الجوال. أنت ما في رود الجوال. I am feeling sleepy. أنا إيجي نام. أنا إيجي نام. I am going to sleep. أنا رو نوم. أنا رو نوم. How many times did I call you? أنا كم مرة اتصال عليك. أنا كم مرة اتصال عليك. You don't receive my phone. أنت لا ترد الجوالي. أنت لا ترد الجوالي. Maybe your mobile does not have network. ممكن أنت جوال سباك ما في. ممكن أنت جوال سباك ما في. The mobile is costly. الجوال في غالي. الجوال في غالي. This mobile is expensive. هذا جوال في غالي. هذا جوال في غالي. I want cheap things. أنا أبي أغراض رخيص. أنا أبي أغراض رخيص. This thing is very cheap. هذا أغراض مرة رخيص. هذا أغراض مرة رخيص. I want cheap house. أنا أبي بيت الرخيص. أنا أبي بيت الرخيص. أنا أبي بيت الرخيص. You are selling cheap. أنت بيع رخيص. أنت بيع رخيص. أنت بيع رخيص.
this thing expensive. هذا أغراض غالي. هذا أغراض غالي. I want cheap jacket. أنا أبي رخيص جاكيت. أنا أبي رخيص جاكيت. I can't get these things cheap. هذا أغراض حصل ماك رخيص. هذا أغراض حصل ماك رخيص. You are selling this car very expensive. أنت بيع هذا السيارة مرة غالي. أنت بيع هذا السيارة مرة غالي. Restaurant مطعم. مطعم. I want to have lunch. أنا أريد أطوالا غدا. أنا أريد أطوالا غدا. Please take your seat. اجلس من فضل. اجلس من فضل.